يلا مع السلامة، اشوفكم بخير ان شاء الله، مع السلامة. يابا سمعت حكي الناس اللي بداخلهم؟ وليدي ممكن يكون احنا السبب اللي يخليهم يحجون بيه علينا. يابا الله يخليك، انت لا متى تبقى هيك؟ وانت تدري كل الزين، مو بس انت تقدر تسمعهم، حتى احنا نقدر نسمعهم. وليدي انا شو اريد اقول لك مثلا؟ اي صح الناس تحكي، وليدي اكو ناس ما تحب تشوف شخص ناجح بحياته، حتى لو عنده مكانه، حتى لو عنده فلوس. اكو ناس تلقاها حتى على اللقمة مال الفقير لحقينه. اكو ناس حتى الشخص البسيط الناجح ما يحبون يشوفونه ناجح. هاي الناس تلقاها اكو مرض بقلوبهم. يعني مرات اقول الله يخلصني من الحالة اللي انا بيها، اللي تخليني اكشف الناس وخباياهم اللي موجودة بقلوبهم والخبث اللي عندهم. ومرات اقول الحمد لله واشكر انه الله سبحانه وتعالى انطاني هاي الحالة الخارقة حتى اكشف الناس على حقيقتهم. يلا يابا راح يجي رمضان، بلكي نرتاح شوية وما نسمع شيء اللي بداخلهم. يلا احنا هم نعتبرها اجازه برمضان حتى ما نسمع حكيهم. استغفر الله استغفر الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. شفتوا وليدي؟ هذا كان دائما من يفوت من هنا يغلط علينا، بس هسه لين رمضان ارتاحنا هذا من عندهم الكديش شوي. من هذا الجحش، شلون يبين وشلون عيب. السلام عليكم ابو محمد. وعليكم السلام ورحمة الله. رمضان مبارك ابو محمد. ليش انت هم صايم؟ هو هذا هم سؤال؟ ايشي اكيد صايم. يسألني صايم لو ما صايم من الطراق. يلا عيني محتاجين شيء؟ لا سلامتك. يا الله. هو هذا صديقك المقرب يابا؟ يلا على الاقل هو احسن من غيره. شنو قصدك يابا احسن من غيره؟ ايه مو مثل هذا صاحبك اللي يمشي وياك على مصلحة. لا يابا هذا قلبه على لسانه. قلبه على لسانه مو؟ زين واذا اتحداك انه هذا صاحبك يمشي وياك على مصلحة. يابا تراهن وياك اذا يمشي وياي على مصلحة. يلا نتراهن اليوم يجي على الفطور نتراهن. يا يابا. يلا. تمام. تفضل تفضل سيد تفضل. والله والديك. حياك الله. شنو هالزحمه هاي، تعبت نفسكم. لا رحمة دلل. اذن اذن اذن. اعطيني خبزه من يمك جويسم. بس glass ماي من رخصتك. ماي؟ هذا glass ماي. الله والديك. اوف لو ما اريد اخذ اختك فلا الف هنا. عمي قوم ولك قوم. قلت له صاحب الزين مو؟ صاحب الزين منين ما جيت تطلع. منين ما جيت. قوم انت ولك. يابا قلت له صاحب الزين مو؟ تعال جاي يابا سويت. تعال جاي. سويت يابا. من اقول لك شوف لك صديق مو عن مصلحة بطلت راضي بيه. يا روح شوية شلة تعبانة. الله لا يوفقك ان شاء الله. الحمد لله الله طال ميزة اعرف شنو بداخل الناس. سيبنديه.